السلام عليكم. دونك اليوم في هذه الحصة غادي نشوفوا ان اكزامبل ديال ليتود دو فيزابيليتي، دراسة الجدوى. لا بروميير ايتاب غادي تتعلق الامر بالفكرة، دونك il va concerner l'idée. Pour mon exemple مثلا votre offre, l'exemple c'est vente au comptoir، يعني غادي ندير واحد ساندويشري. les types des sandwichs froids et chauds. L'innovation, donc je vais essayer d'emballer les sandwichs prêts à porter. هذا الجديد، ديما تفكر شي حاجة جديدة. هذا un petit exemple. Présentez l'activité que vous souhaitez développer. L'activité répond aux contraintes suivantes: rapidité et prix raisonnable. Donc السرعة في هاد لي ساندويشري، دونك غادي يجي يطلب الطلبية ديالو بغا توجد ليه والبري يكون موين. Et il y a un besoin sur le marché, surtout pour les salariés des chantiers à جرف الأصفر. إذا أنا غادي نسيبلي الناس اللي كيخدموا les nouveaux arrivés à la ville ديال الجديدة pour travailler à جرف الأصفر. هما لا cible ديالي bien sûr. غادي je vais cibler aussi quelques familles. إذا نعاود تفكر إلا قلنا la cible هي الهدف. Présenter les produits. C'est le traditionnel jambon beurre et le burger. Donc, نتوما في ميدان التخصص ديالكم تعرفوا هادشي أحسن مني. Vous pouvez le développer. Sur quelle base, d'après vous, votre produit et ou votre service satisfait aux attentes de vos clients. إذا أنا غادي ندير واحد لو برودوي، دونك غادي pour satisfaire un besoin. Pour satisfaire plutôt les caractéristiques d'un besoin. إذا خصني ديما نعرف شنو مطلوب من الكليان، وأنا هادي je dois toujours être à l'écoute du client. Le client est roi. هادي في الماركتين وخصنا نطبقوها. ما نكونش أنا أناني نبقى أنا نفرض الأفكار ديالي، mais je dois toujours étudier les propositions des clients. Sur quelle base, d'après vous, votre produit ou service satisfait aux attentes de clients? Donc l'innovation, le souci d'apporter toujours des changements qui satisfont mes clients. Alors, pour connaître les besoins profonds des clients, donc je dois être à leur écoute. ديما نسمع الملاحظات ديالهم ونحاول نلقى ليها. الملاحظات ديالهم في الحقيقة راه نوع من المشاكل اللي خصني نلقى لها حلول tout de suite. Allez, je vais jouer aussi sur l'accueil et sur l'hygiène. L'hygiène, c'est la base. وبهذه المناسبة donc في هاد les jours de confinement حاولوا ما أمكن تبداو تتفرجوا لواحد les épisodes دخلوا اليوتيوب cauchemar en cuisine. هذا بحال اوديتا كيجي يدير واحد الكونترول دي ريستورون اللي ديجا كيفيف دي ديفيكولتي وكيلقى لهم حلول، وهو كيبدا ديما بهاد المساله ديال ليجيان في لا ريستوراسيون. ديال ليجيان سي لا باز. لونفيرونمون هنا دونك اون اوتر بارتي اللي غادي ندرس فيها ليدي كومون سي كومبورتي لو مارشي سور ليكيل vous positionnez au cours des 5 dernières années. نشوف التطور ديال لا كور في لي 5 dernières années. بيان سور ديال لي كونكورون، واش المارشي اون بلان كرواسونس بحال دابا انا ليكزومبل ديالي يلاه كيتطور في الجديدات لي ريستور ما كانش واحد الوقت بهذا الحجم، مي سيرتو في غادي نبين هنا je cible الملك الشيخ donc pour être près de ma clientèle. كاين دي مارشي اللي الا كان ديجا لي كليون كتار وبالتالي طلب قل من العرض، دونك العرض كيكون اكثر من الطلب، دونك هنا يعني l'offre est supérieure à la demande، يعني لي كونكورون كتار، لي ريستو كتار والكليان قلال.
هذا كنقولوا لو مارشي اللي ساتوري. مي انايا باقي الطلب اللي هو الطلب كثر من العرض. يعني الناس اللي دايرين لي ساندويشري قلال في الجديده، سيرتو كيكونوا كونسونطري سور السونتر ديال لا فيل، وكتلقاهم شتين في كيلكو باغ. انا دونك جاي سيبلي من الشيخ كاين قلال اللي كيديروا هذا لي ساندويشري. لو شونتي أجار في الصفار accueille quotidiennement des nouveaux arrivants، الناس جداد كيجيو دوموندور دي ساندويشري، يعني كيبغيو غالب الأحيان يبغيو يديو هذا كوم كاسكروت، يديوه في البانيي الغدا ديالهم معاهم في الشونتي. كومون vous positionnez par rapport à vos concurrents؟ إذا ديما il faut se distinguer، خصني شي حاجة نتميز بها. في لو بري غادي يكون بيان سور البري موين، puisque la cible ديالي c'est la classe moyenne. Les prestations الخدمات، vente sur place sandwicherie emballée، ou pourquoi pas يعني يكون prêt à porter، يعني يكون emballé prêt à porter. L'implantation يعني محل le lieu ديال التواجد ديالي في ملك الشيخ près de Massif، قراب للهدف ديالي تما فين كيتكتلوا العمال ساكنين. Désignation de l'entreprise، raison sociale. إذا ملي كنقول raison sociale هو لو نون ديال لونتربريز. عوض ما نقول لك انايا قلت شي واحد سميه الشركه ديالكم، نقول له كاين لا ريزون سوسيال دو فونت انتربريز. خدينا ليها الاسم ديال فاست فود نوف. لو ستاتيو جوريديك صار اليونيك، هذه من الناحيه القانونيه. كاين لو ستاتيو كاين انتربريز انديفيدويال يكون بوحدي. الا كانوا جوج الفوق كنديروا صاغل سوسيتي ا ريسبونسابيليتي ليميتي، يعني المسؤوليه محدوده في حدود الكابيتال ديال لونتربريز. معناها حتى لو وقع شي بروبليم انا ما كنلتزمش بالديون اللي كتجاوز داك الكابيتال. يعني ما غاديش يجيو يشريو لي يبيعوا لي لي بيان بروبر ديالي، دونك ils ne peuvent pas vendre mes biens pour payer le reste des dettes. L'État هنا pour encourager هذا لو تيب ديال لي صاغل، دونك كريات صار لونيك، يعني ممكن انا بوحدي نكريي تيب ديال هاد لا سوسيتي صاغل اونيك. lieu d'implantation الجديده ملك الشيخ لاكتيفيتي ساندويشري. بدينا نبداو شويه في لي كالكول بساط، شي كالكول اللي غادي يخلع باش غادي نكريي لونتربريز. لابد ما تكون واحد الاجراءات قانونيه، دونك سي لا ريغلومونطاسيون كنسميوها لا كونستيتيسيون دو لونتربريز. دونك هاد لا كونستيتيسيون عندها دي فري. غادي نبداو بالسيرتيفيكا نيجاتيف، كناخذوها من الشومبر دو كومير ديليغاسيون دو كوميرس اي اندستري. الباتونت من الضريبه الثمن ديالها حتى هي شي 300 درهم في لي زونفيرون، ومن بعد كندوز للمحكمه باش نتسجل في السجل التجاري اللي هو لو ريجستر كوميرسيال في لي زابوبري ديال 300، ومن بعد كندوز للبلديه. لي فري هنا كيتشونجا 1500. حنا راه زدنا هنايا اوتر، يعني ممكن تغطي النقص الا كان. لوتوريزاسيون ديكزارسي البلديه من بعد كتجي تكونترولي اللوكال واش صالح لهاد المهنه ويعطيوني لوتوريزاسيون اللي غادي نعلقها. اوتر دونك الثمن توتال 3400. ندوزو للبيرسونيل، دونك الخدامه كويزينيي ولا اجون. دونك انا غادي نكون واحد منهم، نجيب شي صديق ديالي يخدم معايا، هذا اللي غادي يحتاج لو بروجي في البدايه. انا نذكركم بالقانون. القانون دونك لا دوري ليغال هبدومادير، ساعات الشغل القانونيه المسموح بها في السيمانه 44 اور. هذا النورمال، ممكن يكون دي زور سوبليمونتير مي سي لو نورمال. في الشهر كتعطينا 191 اور. لو سميك هو الصالير مينيموم ليغال، ما يمكنش نخلص شي واحد قل من هذا الصالير. ابارتير دو موا ديال جويي 2020 غادي يولي يدير 14.81، حنا غادي نحسبوا عليه. اذا الا بغينا نعرفوا شحال الشهر
غادي تخلّص كل واحد فينا، غادي ناخدو 191 ساعة اللي هي ديال العام، نديروها multiplié par le taux horaire ديال 14,81 غتعطينا 2828,71. إذن هي كويزيني نومبر دور ها الصالير هادشي منسيول في الشهر. من بعد ضروري يكون السنسس، السنسس الباترون كيخلص على العامل ديالو 16,98%. إذن لو سالاريي كيدير واحد لا كوتيزاسيون ديال 4,48%، زيد عليها 2% ديال لامو اسيرونس مالادي اوبليغاتوار باش تكون التغطية الصحية، ولكن رب العمل دونك لومبلويور حتى هو كيخلص من جهته لا كوتيزاسيون اللي كتوصل حتى ل 16,98%. إذن إلا درنا السالير مونسيول فوا 16,98 ديفيزي باغ 100 غتعطينا 480,31. لا ميم شوز لاجون دو ريستوراسيون. إذن التوتال ديال لي سالير هو هذا، والتوتال ديال لي شارج سوسيال 960,62. غادي نجمعهم بجوجهم غادي يعطيوني 6618 ونملتيبليهم بار 12 ديال العام تعطيني 79,416,48 درهم في العام. إذن الحصة المقبلة غادي ندخلو باش نشوفو لي مويان ماتيريال ونشوفو دوطخ طابلو. إذن هاد الحصة انتهت، كنشكركم.